السلام عليكم، مرحبا بالنوفو زادمي في لانيم. لي زادمي سوا ماستر بليسونس بالماستر بليسونس داك ولا سي ان سي. لا فيديو هادي دارت pour vous expliquer les documents à télécharger et à fournir le jour d'inscription في l'école. Donc après ما كتحلو لو سيت ديال l'école ini.ac.ma كتجيو inscription فوالا now و كتلقاو هاد لي دوكيومون هادو نقراو اونصومبل هاد لا نوت هادي اللي فيها كاع هاد لي دوكيومون نيت هادو غير زعما 6 جوان لهاد لا نوت فوالا. première chose à mentionner هي هاد لا date d'inscription اللي كاينه هنا لو 17 وهنا عندك لو 10. بالنسبه لهادي ديال لو 10 سي جوست بور l'inscription en ligne وهنا l'inscription direct sur place في l'école فاش غادي تجيب هاد لي دوكيومون كاملين. دونك vous avez presque 7 jours من l'inscription en ligne l'inscription directe. و après داك لو جور ديال l'inscription اللي فيه صافي غادي تكون خديتي في لا ديرنيير ايتاب لو كلي ديال لا شامبر ديالك غادي الغد ليه غادي تبدا لي كور ديالك في لونفي بالنسبه لبروميير اني سيكسيون ا سيكسيون بي. بالنسبه لهاد لي سيكسيون هادو راه تعرف في لو جور ميم غتعرف اش من سيكسيون جيتي. المهم مرتبين بلوردر الفابيتيك. ندوزو دابا première étape. Première chose il y a reçu de versement ou de virement des frais d'inscription. Premièrement شنو هذا الورقه اللي غتعطيك لا بنك فاش غتجي غتفيرسي يعني غتصيفط من عندها لي فrais d'inscription اللي هما هاد 800 درهم ياك. عندك هنا هاد 800 وعندك هنا 75. المهم اللي غادي تفيرسي هي هاد 800 درهم. هاد 800 درهم فين غادي تفيرسيها؟ غتفيرسيها هنا راه قال لك vous êtes prié d'effectuer ce versement obligatoirement au profit du compte ديال l'ANSMR اللي هو هذا. يعني هذه هي اللي غتعطي البنكه تعطيها التريزوري جينيرال اللي فين دايرين لو كونط هما ديالهم ولا في اي بنك اخرى ماشي مشكل. المهم الاحسن في التريزوري جينيرال باش ما يطراز ما كاين حتى شي بروبليم زعما دو فيرسمون. فوالا كتصيفط فيها هاد 800 درهم بسميتك ياك. و عندك هنا شنو هي هاد 800 فيها هاد 400 ديال لي فري ديبرجمون يعني ديال السكن ديالك في ليكول في الانترنا و هاد 400 ديال كوسيون. هادي بحال شي ضمانه كترجع لك في ابري لو باركور ديالك في ليكول فاش كتبغي في النهار كتبغي تجي تاخذ الدبلوم كتعطيهم الكيتوس و ابري كيفيرسيوها لك همايا في واحد في لو كونط ديالك. من بعد نشرح لكم هادي. المهم عندك هنا غوسو دو بوليس دو لاسيورونس يعني هي هادي هاد الغوسو اللي غادي يعطيك فاش غادي تعطيه نتايا فاش غتخلص هاد 75 درهم سور بلاص يعني في ليكول غتكون جايبها معاك. غادي تعطيها لداك السيرفيس ديال لاسيورونس ويعطيك واحد الروسو صافي. غادي انت غادي مني كتبدا وانت غادي وكتجمع في لو دوسيي ديالك دانسكريبسيون. ابري عندك واحد المهم بالنسبه للفلوس ممكن زعما تزيد مع هادشي كلشي تزيد مع واحد 100 درهم تزيد واحد 100 درهم ديال الريستو. عندنا حنايا في ليكول الريستو كيتخلص بلي جور وحتى بالشهره. المهم 100 درهم سي بور ان موا ريستو سوري موا بور ريستو فيها فطور غدا وعشاء. ولا تسولو زعما تسولت ما كاينش شحال داير بور اون سيمين بور اون 15 جور ماشي مشكل. فوالا ما تجيبها معك حطيات تقدر زعما ما تكونش قايلها للدار ما يضربوش ليها الحساب يعني حاول تزيدها لهم مع هاد لي فري دانسكريبسيون باش تبقى عندك غوسو لوغ. المهم باش اللي ساليناها نديرو لها باش ما نعرفش نقراهم هنا فيش سانيتير. هادي كتدخل لهاد لو سيت هذا وكتعمر
بزاف ديال لي زانفورماسيون. في الاخر كيعطيوك واحد الفيشي بي دي اف اللي فيه هذوك لي زانفورماسيون كاملين اللي عمرتي، فين خديتي الباك، في اش من سنه، لا دات نيسونس ديالك، ديال الوالد ديالك، الوالده ديال، المهم بزاف لي زانفورماسيون عليك. صافي كتامبريميها، كتليغاليزيها وكتجيبها معاك، وكتحطها في واحد لو سيرفيس بارمي دوك لي سيرفيس اللي غدوز عليهم اللي هو سكولاريتي. هادي ساليناها. عندك هنا ابورتي ان كانون، المهم تجيب معاك واحد القفل ديال 5 السوارت. هنايا فين خاص زعما من الاحسن انه يكون معاك لو كوشون، زعما كاين ولا الكوشون برا ديالك، المهم باش تفاردوا في هذا الكانون هذا. المهم ما غاليش، زعما 80 درهم واقيلا. 3 السوارت كتعطيهم لهادوك اللي مكلف، وجوج كيبقى عندكم، واحد ديالك واحد ديال الكوشومبر. صافي. وهنا لوريجينال ديال الباكالوريا سي كلير، دو كوبي دو لا سي ان اوسي، 4 فوتو مورا كل وحده تكتب لو نون لا فيليير ديالك. كنتي باغ دوغ و ليسونس وداكشي كتب غير كو زيد دوغ ليسونس، حيت كيكون مازال ما افيكتوش لا فيليير ديالو. فورمولير دو بري انسكريبسيون امبريمي، هذا هو فين، هذا اون ريلاسيون بهاد لا دات هادي اللي قلنا ديك الساعه ديال لو 10. لو 10 غادي تعمر، غادي دير لانسكريبسيون اون لين، وغادي تيليشارجي واحد لو بي دي اف وغادي تامبريميه باش تجيبو معاك لو فورمولير دو بري انسكريبسيون امبريمي. المهم حتى لو 10 وغادي نبارطاجيو معكم لو لين فين غادي تيليشارجي. وعندك هنا ان دوسي ميديكال. دوسي ميديكال راه كاين بارمي هاد لي فيشي هادو اللي عطينك هنايا، ها هو. دونك كتدخلو، عندك فيه 3 بارتي. كتمشي للسبيطار بوبليك، كتعمر عند الطبيب، زعما ماشي شي حاجه خصنا تكون زعما عندك شي مالادي، شي حساسيه ولا شي حاجه بحال هكا، شي حاجه مزمنه زعما كاين شي ما باش الانترنا نزل الانترنا يكون رادين معاك البال فيها. وعندك هنا دو بارتي ديال لابوغاتوار، هنا في لابو، هنا في لابو اخر، هذا ديال الراديو ديال الصدر، وهنايا شي تخربيقه باغسيتولوجي. المهم غتسول الطبيب نيت عند من هذا الميدسان هذا اللي غادي يصاوب لك هنايا هاد البلاصه هادي، سولو قول له فين غادي نمشي نصاوب، يقول اين نعت لك واش من لابو في المدينه ديالك. دونك فوالا. شنو اخر باقي لينا؟ فورمولير دونجاجمون ليغاليزي. هاد لو فورمولير دونجاجمون زعما انغاجمون ديال هاد لي دو ريغلومون اللي عندك هنايا، هو ريغلومون دي زيتود، ريغلومون دو لانترنا. بلا ما تامبريميو زعما بجوج، ولكن قراهم بجوج باش تكون عارف زعما كاين الحقوق والواجبات ديالك في ليكول. و لونغاجمون راه كتسني على زعما كو فوز علي ريسبكتي لي دو ريغلومون. المهم هادشي غادي ديسكوتي ابخي مع الجمعيه شحال الحوايج. المهم هاد لونغاجمون راه اوبليغاتوار بور لانسكريبسيون وصافي. وهذا لو غيد دو بري انسكريبسيون، زعما كيقول لك هنا كيفاش تقيد. après la saisie du numéro tout le formulaire doit être tapé. المهم في داك لو جور لو 10 سبتمبر غادي تتبع هاد لي زيتاب هادو، وغادي يكون عندك داك الفيشي. دونك وقيله سالينا اتيستاسيون. باقينا هاد اتيستاسيون دو ريب، dossier médical, formulaire d'inscription, un dossier médical, formulaire attestation de RIB. هادي هنا الأحسن أنك دير من دابا لو كونت ديالك سواء في سي اش ولا البريد. المهم كي زعما غينفعك حيت غيبغيو مثلا يفيرسيو لك هاد لي كارت سونيت لي قلت لكم ديك الساعه، ولا غيبغيو يفيرسيو لك بورس دو ستاج ولا لا بورس ديالك نيت. المهم غتحتاجو ابخي. اصلا بروميير فوا كيكون فري زعما في اي بنكه، كيكون بور لي ستوديون، كيكون بروميير كونت ماشي مشكل، زعما كيكون فابور تكون عندك واحد لاكارت بانكير، وكتجيب من ديك البلاصه فين صاوبتيها ديك لاجونس، كتجيب من عندها لاتيستاسيون دو ريب، يعني الورقه فاش كاين لو كونت ديالك. بحال باغ اكزومبل هنايا هما كاتبين لك هنايا نيميرو دو ريب ديال الكونت ديالهم.
حتى نتايا غادي تكون عندك واحد الورقه فيها لو نيميرو دو غيب ديالك صافي. هنايا بوغ لي دوغ ليسونس ماستر يجيبوا معاهم لي زوريجينال ديال الدوغ و ليسونس و ماستر و لي رولفي نوت ديال لي ديفيرون سيمستر ديالهم. جو بونس ما نسيت والو. المهم الا نسيت شي حاجه فولا مونسيوني في ان كومونتير و فو ميو حتى لي كيسيون يكونوا سور كومونتير ولا اون بوبليكاسيون حيتاش باغ ميساج ماشي ديما كنشوفوهم و حتى الفائده زعما ما كتعنش يعني فو ميو لي كيسيون بوبليك باش كلشي كيستافد. مرحبا بكم ومرحبا باي كيسيون.